اهلين وسهلين بالمؤهل فريال خانم. كملي كملي امسكي. شو بدي كمل؟ اخزي العين حولها، قديش الي داية ما شفت اولادي اسهل من ولادتها. لسه ما سخنا المي الا نزل الولد. طمنينا ان شاء الله الولد معافى ما في شيء. لا الحمد لله معافى وصحته منيحة، واول ما حملته قطعت له السرة وربطت له اياها، دحيته دحتين وبلش يبكي. ايه بيقولوا انه بكى الولد اول ما بيولد كثير منيح. شو سعاد خانو؟ ما عم نسمع صوتك، سايرينا شوي. عم نسمعك فريال خانم، بكفي هالجمعة الحلوة. يحلي ايامك يا حق. شلونك بوران؟ منيحة. يو وشو بكي قلبة خلقتك وبارمة بوزة؟ ليكون هذا اللي ما بيتسمى جوزك لساته عم يضربك مثل ما عم نسمع. يسلموا ايديك فريال على المحلايه، فعلا طيبة. قولي لنا شلون مساويتيها؟ طولي بالك امسكي، بدنا نفهم الخانم فريال شو قصدها من هالحديث. يو شو بده يكون قصدي يا شكلي قاسي؟ هذا فوق ما عم بسأل عليكي واطمن. ليش انت شو سمعانه عني وعن جوزي؟ والله سمعت انه جوزك لحمه ماتي عم يضربك. لا لحد هون وبس، شو جاي انا وبنتي لهون لعندك لنتبهدل؟ والله ما بعرف ليش انتم بتزعلوا من الحقيقة. لأنه هالحكي مو مزبوط، مو مزبوط بنوب. واللي عم تسمعيه عن بنتي كله تبلي وكذب. لا يا ستي مو كذب. ايه طولوا بالكم يا جماعة، طولوا بالكم. فريال، سعاد، بوران، لك شو صار لكم يا جماعة؟ طولوا بالكم. لك بدي افهم مين اللي قال لك ونقل لك هالحكي لقص له لسانه قص. الجماعة قالوا لي وحلفوني 100 يمين وعظيم بجيب سيرتهم. امشي يا مو امشي، نحن غلطنا واجينا لهون، هذا بيت ما بينداس. يا عيب الشوم عليكي. سعاد خانم، بوران، الله معك والقلب داعي لك يا مو. امسكي اتركيني، انا ما عاد اقعد بهالبيت ولا لحظة. يا جماعة روقوا، ما صدقنا انت تصالحتوا مع بعض. ها الله يجعلها صلحة، حدا بيصالح حية؟ حية؟ ولك انت وامك الحية. يا عم الشوم عليك يا الطب القدرة على تمها بتطلع البنت لامها. امشي امي امشي، لا تردي على هيك شكيلات، انت وحدة ما بتستحي. فشلتي قلبك فريال خانم. يلا يا جماعة خلونا نمشي. شو ام خاطر؟ بدك تعملي لها خاطر لسعاد خانم وبنتها؟ لا والله، بس الظاهر انه سعاد خانم معها حق، انت الحقيقة وحدة ما بتتعاشري. يلا يا جماعة. يلا عم بشير. امشي تقبريني، امشي امشي. امي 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 امي. ما طولتوا يا مولى؟ لا نسيانة وساعتها. شوفي ما في شيء، خليكي مع الاولاد. تعالوا تقبروا قلبي، تعالوا. خلص يا مو، خلص خلص، طولي بالك ومسحي دموعك بقى. أنا بوران بنت أبو عصام تنجاب سيرتها هيك، وعلى لسان مين؟ على لسان فريال، يبعت لها قطع لسانها إن شاء الله. فريال طول عمرها هيك، بنعرفها من زمان. وأنا سيرتي ما بقى تنجاب غير قدام نسوان الحارة، بدها تشرشحني لأنه جوزي حماماتي ما، شو ما في بالشام حماماتي غير جوزي يعني؟ أنت ما فهمتي عليها، هي فريال ما حدا بيعرفها غيري. والله كان قلبي حاسسني بدها ترد لي التقليعة بتقليعة. هي هيك طول عمرها قلبها أسود وما بتنسى الماضي. كانت عم تستنى هالمناسبة لتقلعني فيها قدام نسوان الحارة كلهم. بس وحياتك هي اللي جنت على حالها. بكرة كل نسوان الحارة بدها تقاطعها ورح تشتهي وحدة تدق بابها أو تدوس بيتها. بس اللي بدي أفهمه منين عم تدقدس وتجيب أخبارك بالتفصيل؟